لا انت النهارده احسن بكتير. ولسه كل ما هاخد الدواء كل ما هبقى احسن واحسن. ان شاء الله. تعرف يا منار، انا فعلا عمري ما كنت اسامح نفسي لما كنتش تعليق. طول الوقت كنت حاسس بالذنب، حاسس بالذنب في كل اللي انت فيه. ليه؟ هو انت اللي كنت بتخوني مع صاحبتي؟ وانا لما اتجوز واحده زيك ينفع اخونك برضه؟ وربنا، وربنا انت ما في زيك في الدنيا. عارف اني اقصد يعني انا ما شفت حد في طيبه قلبك يا عمر. هو انت كده ولا عامل نفسك كده؟ مش فاهم يعني ايه عامل نفسي كده. اصل لو الدنيا فيها كام واحد زيك كده كانت هتبقى احلى ياما. قصدي كتير. وانت ليه محسساني ان احنا لسه عارفين بعض اول امبارح؟ احنا معرفه قديمه على فكره. ايوه احنا اخوات. طب فاكره زمان لما كنت اجي اقول لك على اي سر ليا تروحي جري تفتني لماما الله يرحمها؟ ما تفكرنيش بقى. كنت لاختي الكبيره الغلسه. مع اني دلوقتي حاسس العكس بجد. حاسس انها اللي اخوك الكبير مسؤول عنك وعن اي حاجه تحتاجيها. عارف يا عمر اني اقصد يعني انا عندي نفس الاحساس ده. نفسي اترمي في حضنك واقول لك على كل اللي واجعني. طيب طالما احنا الاثنين حاسين بكده يبقى احنا متفقين. النهارده انا اخوك الكبير، واي حاجه هقول لك عليها تقولي نعم، مش هتقولي لا خالص. حاضر، من النهارده عمري ما هقول لك لا على اي حاجه. اوكي، حس كده بقى. لازم قبل ما تتجوزي حسام تعترفي له بالحقيقه. حقيقه ايه؟ الحقيقه اللي انت مخبيها عننا كلنا يا منار. لا ما هو انت ما توقعش قلبي وتقول لي منار. مش فاهم. انا اللي مش فاهمه حقيقه ايه اللي انا مخبياه. بص يا منار، البوليس لما جه يفتش في البيت بعد ما حصل اللي حصل زياد وساره الله يرحمهم كان بيدور على اي دليل عشان يشوف مين اللي قتل. وبعدين؟ بعدين لقوا ده. ايه ده؟ دي تحاليل وسونار. التحاليل دي بتقول انك مستحيل تخلفي. انت لازم تقولي له حسام. حسام بيحبك واكيد هيتفاهم الموقف ده يعني. بس انت لو خبيت عليه ده ممكن يعمل مشكلة كبيرة بينكم بعد الجواز. حد غيرك عارف؟ لا طبعا، يعني اكيد ده سر كبير قوي لاختي. انا مش هعرف حد سر زي ده. طب ممكن ما تقولوش عشان خاطري يا عمر؟ عشان خاطري انا هقوله بس في الوقت المناسب. والنبي يا عمر، والنبي يا عمر ما تقوله. عمر أنا نفسي أفرح، نفسي مرة أفرح في حياتي. قولي يا عمر، هي الدنيا ليه مستكترة على الفرح يا عمر؟ ليه ليه يا عمر نفسي أفرح يا عمر؟ والنبي يا عمر ما تقوله عشان خاطر أختك. هتقوله ما يحرمنيش منك. طمني. طول ما انت جنبي هبقى مطمنه.